عصام حتجنني انت؟ معقول بدك تتجوز وحده ثالثه؟ ايه يا ماما بدي اتجوز وحده ثالثه. شو نسيانه انه بزماناتك كنت بدك تجوزيني وحده ثالثه؟ ايه انا كنت عم خوفها لنسوانك. ايوه يا ماما هدول النسواني مثل الزيتون، كل ما بترصه كل ما بيحلى، بعدين بيني وبينك انا دقت خلاقي منه. بالله بتقوم تتجوز عليهم وحده ثالثه؟ وشو فيها يعني؟ ما زال حظي بالتنتين عاطي. اكيد انت مو نايم كل الليل عم تخبص بالفصخ. اها انت قلتيها. يا مو هدول التنتين طيروا لي النوم من عيوني. يا امي يا عصام بيقول المثل الفرس من الفارس. ايه هدول لا بينفع معهم لا فرس ولا فارس، كل يوم على نفس الدباجه ونفس الموشع. ليش ما عملتوا غدا وليش ما نظفتوا البيت؟ وعلى نقار ونقير نقار ونقير. لك امي حرام، لطفية عندها سعاد الصغيرة وهودة حبلة. ايه شو هالحكي يا عصام؟ كل وحدة حبلة وعلى ايدها ولد، ما بتنظف بيتها ولا بتعمل غدا. مالك علي يمين، امبارح سودولي وشي مع اخي معتز. هلا اخوك معتز بده يعتب؟ روح روح بلا مسخرة، رجع نسوانك التنتين، والله فجشت لي راسي. سلامة راسك يا مو، طولي بالك عم نحكي.